مرحبا بكم في هذا اللايف اللي غنحاولوا نخدموا فيه ليكزيرسيس اللي كنت عطيتكم. اكزيرسيس صفحه 207. كما كتعرفوا في هذه الوقيته نتوما محتاجينش لي بي دي اف ولا ما محتاجينش دي باوربوينت، محتاجين اللي يخدم معكم ويشرح لكم لي زيكزيرسيس كثر. عندنا لي بي دي اف راه كاينين اصلا. الكتاب ديال بنتيس عندكم، الا كانت عندك القدره انك تفهم شي حاجه مكتوبه في بي دي اف راه غتبقى عندك القدره انك تفهم الكتاب بوحدك. دونك هادشي اللي نتوما محتاجين كثر، اللي يشرح لكم كل حاجه منين جات واللي يحاول يوصل لكم. حنا عارفين هذه القضيه، ولكن للاسف الظروف هي اللي فرضتها. نتمنى تكون كانت الخدمه في ظروف اخرى احسن، اللي نشوفوا شنو اللي ما فهمتوش وشنو هو الحاجه اللي باقي فيها مشكل. كما كتعرفوا بدينا في السونتر خدمنا لا كونستيتيسيون ديال لا سوسيتي انونيم، ودرنا فيها الفيرسمون اونتيسيبي، درنا فيها فيرسمون افيك روتار، ودرنا ديفايونس. عليها عطيتكم واحد ليكزيرسيس كامل فيه كلشي في هاد لي كا كاملين ثلاثه وبغيتكم تخدموه، واليوم قلنا غنكوريجيوه باذن الله. Donc la société اللي la société secondée, société anonyme constituée le 1er janvier N, capital ديالها 2 مليون ديال الدرهم في 10,000 اكسيون ولا فالور نومينال 200 درهم. عندي سوسيتي كابيتال ديالها واحد لا سوسيتي انونيم، كابيتال 2 مليون فيه نومبر داكسيون هو 10,000 اكسيون في لا فالور نومينال 200 درهم. مزيان، هادشي اللي عاطيني. ملي ما عطانيش دي زابور اون ناتور معنيتها بان الكابيتال كامل مكمول راه دي زابور اون نيميرير، دونك راه فلوس. ما عنديش دي باتيمون، ما عنديش فون كوميرسيال، ما عنديش دي مارشونديز، ما عنديش دي ماتيريال. دونك راه كندوي على ان الكابيتال كامل مكمول فيه غير لي زابور اون نيميرير، ما فيش لي زابور اون ناتور. مزيان، دونك هنا في لي زابور اون نيميرير كما كتعرفوا فيهم توتالمون ليبيري وفيهم بارسيالمون ليبيري. توتالمون ليبيري الا كنا اتفقنا اننا نليبيريو كلشي مع لا كونستيتيسيون، كنا شفنا بان اسهل حاله هي هذه. ومن بعد شفنا الا كانت عندي بارتي اللي غنليبيريو، حنا عرفنا بان القانون كيعطيك الحق انك تليبيري ان كار او الربع مع لا كونستيتيسيون. هادشي اللي غيكون عندي في هاد ليكزيرسيس. غتلقى ليبيراسيون ديال بروميير كار، دوزيام كار، تروازيام كار، كاتريام كار ما غتكونش عندك في الطابلو لحقاش ما غيكونش فيها شي حاجه اللي خصها تخدم. مزيان، في هاد ليكزيرسيس كما كتعرفوا كما قلت لكم راه غيكون فيه كلشي اللي كان اللي خدمنا من قبل. اونتيسيبي، فيرسمون اونتيسيبي، وغيكون فيه الروتار، وغيكون فيه ديفايونس. مزيان، عطاني في 10 شهر واحد. هذه هي لا دات ديالاش ديال لا سوسكريبسيون ديال لي زابور، ديال لا سوسكريبسيون دي زابور 10 واحد ان او لا واحد واحد ان. المهم على حساب واش الاولى اللي غلطه ولا الثانيه، المهم بحال لا دات ما عندهاش شي معنى شي قيمه كبيره. دونك 10 واحد ان هي لا دات ديالاش ديال لا سوسكريبسيون. لا دات ديال ليبيراسيون هي 1 2 ان. Libération, versement à la banque, observation, versement à la banque de la société, يعني ديك البروميي كار اللي هو الربع الاول تفيرسا كاملو à la banque ديال لا سوسيتي، زائد عندي لي فري دو كونستيتيسيون 12000. كما كتعرفوا يعني باش ندير لا كونستيتيسيون ديال واحد لا سوسيتي ضروري يكونوا عندي دي فري دو كونستيتيسيون. لا فالور ديالهم 12000 ريغلي بار شيك بونكير، هذيك ريغلي بار شيك بونكير في 4 2 ان. دونك غنحاول نسجل هاد لوبيراسيون اللي ما فيها حتى حاجه، فيها لا ديفايونس لا روتار لا اونتيسيبي، يعني حاله سهله ما فيها والو. بروميي كار هو اللي تليبيرا مع لا كونستيتيسيون. دونك ناخذ الربع ديال الكابيتال، نقدر نحسب هكا. بروميي كار كار واحد هي شنو؟ هي لا فالور نومينال مضروبه في نومبر داكسيون 10000 مضروبه في 200 درهم اللي هي كابيتال كامل 2 المليون. غنضربها في 1 على 4 باش تعطيني شحال؟ 500,000 درهم. مزيان، وهذاك حاولوا نتوما تتبعوا معايا الا كان شي غلط في الحساب شي واحد يكتبها لينا. دونك عندي 10000 اكسيون مضروبه في لا فالور نومينال مضروبه في الربع اللي غنليبيريو مع لا كونستيتيسيون غتعطيني 500,000 درهم. وغتجي في دوزيام كار غنطلبوا عاوتاني 500,000 درهم، تخوازيام كار 500,000 درهم، في الكاتريام كار 500,000 درهم. دونك كابيتال فيه 2 المليون غنقسموه لربعه در ربعه، كل ربع غنحطوا فيه 500,000 درهم. مزيان، دونك نديروا لونجسترومون الكار الاولى اللي ما فيها حتى حاجه، ما فيها والو، حاله عاديه ندوز في دي كونديسيون نورمال. دونك نديرو لونجسترومون كونطابل لهاد كيكون عندي الجورنال بهذا الشكل. لا دات ديال لا سوسكريبسيون اللي الله اعلم شنو هي، واش 1
واحد ان او 10 واحد ان ماشي مشكل ما فيها باس. اكون عندي هنا اسوسي تقدر تكتب اون سوسيتي اولا اون نيميرير على حسب شنو بغيتي انت. الا بغيتي تفرقهم دير ناتور بوحدو، بغيتي تعلم انك دير ناتور بوحدو في كاع لي زيكزيرسيس ونيميري بوحدو، يعني حاول تفرقهم احسن. الا كنتي فاهم هادشي يعني متجاوز غنبداو نديرو اسوسي كونت دابور اون سوسيتي، اسوسي كونت دابور اون سوسيتي. هاد اون سوسيتي كتجمع النيميرير اون ناتور، وحنا عارفين ان هاد التمرين راه فيه غير النيميرير بوحدهم. شحال غتليبيرا؟ دونك غناخد في هادي شحال غيتليبيرا ديال الكابيتال اللي هي 2 المليون مضروبه في 1 مقسومه على 4 اللي هي 500,000 درهم. هاد 500,000 درهم هي اللي غتليبيرا مع لا كونستيتيسيون. داكشي اللي ما غيتليبيراش مازال ما طلبناش، مازال حنا ما طلبناه حتى دوزيام كار وتروازيام كار وكاتريام كار عاد غنسجلوهم ان شاء الله. دونك غنسجلوها في كونتراس ديال اكسيونير كابيتال سوسكري شنو نو ابلي. علاش؟ لحقاش مازال ما طلبناه، مازال ما بغينا اصلا نليبيريوه. حنايا متفقين غنليبيريوه من بعد واحد المده، غنشوفوا امتى غيتليبيرا دوزيام كار وتروازيام كار وكاتريام كار. ما حدي غنليبيري غير 4 في الاول. دونك شحال باقي لي من 4؟ بقاو لي 3 ديال الربعه. هذوك 3 ديال الربعه هما اللي غيبقاو في اكسيونير كابيتال سوسكرينو ابلي. 2 المليون اللي هي 10,000 مضروبه في 200 مضروبه في 3 على 4 غتعطيك 1,500,000. هادشي كامل الا جمعناه غيعطيني الكابيتال اللي درنا ليه شنو لا سوسكريبسيون كابيتال سوسيال اولا كابيتال سوسكري اللي هو شحال 2 الملايين. مزيان. هذه لوبيراسيون ديال اش لا فاز كتسمى لا فاز دو سوسكريبسيون اولا البروميس دي زابور. لا فاز دو سوسكريبسيون اولا البروميس دي زابور اللي كيهم هو شنو هنا. اما دوك التفاهات اللي كيكونوا بحال لي دات بحال لي بيلي هادو حوايج تافهين يعني انت بوحدك غتعرفهم واصلا ما محتاجهمش في ليكزامان. دونك عندي بروميس الفاز الاولى هي البروميس دي زابور او هي لا فاز موراها كاين عندي ليبيراسيون اولا لا دات ديال لا رياليزاسيون دي زابور. امتى غنديرو هادشي اللي اتفقنا عليه؟ علاش اتفقنا على اننا نفيرسيو 500,000 في لوبسيرفاسيون؟ كيقول هنا على بونك ديال لا سوسيتي داكشي اللي خصو يتفيرسا. شحال خصو يتفيرسا؟ 500,000 درهم كامله تفيرسات لا بونك ديال لا سوسيتي. دونك غنهبطوها لهنا غتولي عندي اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي غتكون فيه 500,000 درهم. دونك فين مشاو الفلوس؟ شي حاجه عاديه ليبيراسيون ديال نيميرير كتكون في لا بونك. دونك غيكونوا في الكونت بونكير ديال سوسيتي. شحال لا فالور ديالهم؟ 500,000 درهم. واحد الحموضه نسيناها. دونك هي شنو هي لا دات ديال هاد ليبيراسيون؟ لا دات ليبيراسيون هي 1/2. مزيان. قالت لي واحد اللصقه ديما زايد ناقص ما عندها حتى معنى. اوبيراسيون سهله اي واحد في الاس ان غيديرها. هي لوبيراسيون ديال لي فري دو كونستيتيسيون. هذوك لي فري دو كونستيتيسيون اللي قال لك لا فالور ديالهم هي 12,000 درهم. هذيك لا فالور ديال 12,000 درهم خلصها بلا بونك. خلصنا لي فري دو كونستيتيسيون غيكونوا في الديبي. باش خلصهم بلا بونك غتكون في الكريدي. شحال لا فالور؟ 12,000 و 12,000 ماشي مشكل غنديرها من بعد. نتمنى الا كانوا عندكم دي كيسيون كتبوهم في لي كومونتير ونحاولوا نجاوبوا عليهم. دونك عندي هادشي ما كنظنش واش كاينه شي حاجه صعيبه في هاد لوبيراسيون حيت كاملين خصكم تكونوا عارفينها وقادين تجاوبوا عليها. او نخرج لكم التليفون ندابزو شويه. ندوزو لي فري دو كونستيتيسيون. لي فري دو كونستيتيسيون واحد اللصقه حامضه. دونك فري دو كونستيتيسيون امتى هاد لي فري دو كونستيتيسيون؟ دونك قولوا 4 2 ولا المهم على حسب هاد ليكزيرسيس راه فيه لي دات ما عرفتش واش هما هادوك ولا لا. دونك لي فري دو كونستيتيسيون لا بونك لي فري دو كونستيتيسيون شحال لي فري دو كونستيتيسيون؟ 12,000 درهم. لا بونك باش تخلصوا 12,000 درهم. هذه اوبيراسيون سهله كما قلت لكم. اوبيراسيون قريتوها في الاس ان يلاه قلتو بسم الله في الكونطابيليتي جينيرال. وهاد لي فري دو كونستيتيسيون هما لي زيموبيليزاسيون نون فالور اللي كنقصوا. هما راه داخلين في لي زيموبيليزاسيون نون فالور اللي كنقصوا تي ار ال بالنسبه للاناليز فينونسيير بالنسبه للناس اللي عندهم لاناليز. دونك اوبيراسيون ديال البروميي كار سهله ما فيها والو ياك باينه.
دونك خصنا ندوزو دابا دوزيام كار. شنو عندي في دوزيام كار؟ نشوف شنو عندي في دوزيام كار اللي غنطلب فيها شحال 500,000 درهم. دونك غنسحب لوبيراسيون. حاول الله يبارك غير يبقى اونجستري في الجروب. نتوما حاولوا انكم بعد اذا كانت شي حاجه اللي تسولوا عليها ولا اللي فهمتوهاش عاودوا تفرجوا فيها وراه الاسئله ديالكم. دونك ندوزو لدوزيام كار. دوزيام كار فيها لابيل، لا دات ديال لابيل معطيه عندكم هي 1/5 ان، ولا دات ديال ليبراسيون 30/5. دونك درنا لابيل فكرناهم جيبوا لي الفلوس. لا دات ديال لابيل هي 1/5 وعطيناهم الشهر باش يديروا شنو؟ باش يديروا ليبراسيون ديال دوزيام كار. ليبراسيون ديال دوزيام كار غتكون في 30 شهر 5. شنو غيقول لي التمرين هنايا؟ فيرسمون افيكتي شنو؟ بارتو لي زاكسيونير ا لا بونك. دونك كاع لي زاكسيونير غيديروا الفيرسمون لاش؟ لا بونك كامله 500,000 درهم كامله مكموله، هي اللي طلبت، هي دوزيام كار كاملها غتحط في لا بونك. مزيان. غيزيد لي شي حاجه فورماسيون جديده قال لك 50 اكسيون اللي تي انتيغرالمون ليبيري بار انتيسيباسيون، زائد الناس اللي عندهم 50 اكسيون داروا ليبيراسيون ديال لا توتاليتي ديال لي زاكسيون ديالهم. مزيان. ملي كندوي على شي واحد كيدير ليبيراسيون ديال لا توتاليتي كيليبيريوها بالربوعه، معنيتها بانه هو دار فيرسمون شنو؟ اونتيسيبي. وفيرسمون اونتيسيبي خدمته بوحدها. متفقين؟ دونك عندي في دوزيام كار عندي حاجه جديده اللي هي فيرسمون اونتيسيبي ديال 50 اكسيون. ركز معايا تبع معايا. عندي شحال من اكسيون؟ 10,000 اكسيون. خصت ليبيرا فيها الربع الثاني يعني 500,000 درهم، اولا 10,000 مضروبه في لا فالور نومينال 200 درهم مضروبه في 1/4 غتعطيك 500,000، زائد الناس اللي عندهم 50 اكسيون من اصل 10,000 اكسيون زادوا كملوا لي شنو بقى ليهم. هما فاش حنا في الكارت الثانيه مفروض عليهم يليبيريو الثانيه، الاولى ديجا ليبيراوها ومفروض عليهم يليبيريو الثانيه. شي حاجه باينه شنو بقى ليهم؟ بقات ليهم الثالثه والرابعه. دونك فيرسمون اونتيسيبي غيكون لاش؟ الثالثه والرابعه يعني الجوج من اصل 4. دونك الا بغيت نحسب الفيرسمون اونتيسيبي كيفاش غنحسبوه؟ هو النومبر داكسيون ديال هاد الناس اللي داروا الفيرسمون اونتيسيبي 50 اكسيون مضروبه في لا فالور نومينال ديالهم اللي هي 200 درهم مضروبه في شحال سبقوا لي؟ قلت سبقوا لي الثالثه والرابعه، جوج من اصل شنو؟ من اصل 4. علاش ماشي 3 على 4؟ علاش ماشي 4 على 4؟ لحقاش الاولى حطوها مع الاول ما يمكنش يعاودوا يحطوها، زائد الثانيه مفروض منها راه شي حاجه خصها راه خصها تحط ها وقتها. دونك شنو غدير لي الفيرسمون اونتيسيبي؟ شنو غتسبق لي؟ غتسبق لي الثالثه والرابعه. متفقين؟ دونك عليها غيكون عندي في الفيرسمون اونتيسيبي 2 على 4. غنشوف بعدا اسهل حاجه، اسهل ما كاين هو انني ندير شنو؟ لابيل. لابيل ما فيها والو، كندير شنو؟ لابيل دوزيام كار. شحال دوزيام كار؟ هو 500,000، هو الربع ديال النيميرير. دونك كنحطو هنايا اكسيونير كونت 11-19. هنايا شنو كنردوه؟ كنكريديتيو اكسيونير كابيتال بحال هكا تانيليه كابيتال سوسكري نو ابلي. هادشي اللي نو ابلي 500,000 مالها ما بقاتش نو ابلي. قبيله كانت في هاد الاكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي في الديبي فيه 3 د الربوعه، دابا واحد الربع من دوك الربوعه غيتنقص غيتانولا غيولي ابلي نون فيرسي. دونك غتولي عندي اكسيونير كابيتال سوسكري اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. دونك هنا درنا لابيل ولكن مازال شنو؟ مازال ما تفيرسا، مازال ما درنا الفيرسمون لهذا الكابيتال. مزيان. شحال لا فالور؟ 500,000 درهم. هذه كتسمى لابيل ديال اش؟ ديال دوزيام كار. دونك الا بغيتي تكتبها كتبتها صغيره راه ما تبان لكمش كان دوزيام كار. هاد لا دات ديال لابيل امتى لا دات لابيل؟ هي شنو؟ 1/5 ان 1/5 ان. امتى خصها تليبيرا؟ الليبيراسيون غتكون في 30 شنو؟ 5 ان. في الليبيراسيون عاد عندي مشكل. ليبيراسيون شنو قال لي؟ شوف مزيان قرا. فيرسمون ايفيكتيف بارتو لي زاكسيونير ا لا بونك. كاع الناس جابوا فلوسهم، شحال طلبنا ليهم؟ 500,000. 500,000 كامله مكموله جات وتحطات في لا بونك. دونك خصني نسجلها. دونك غنهبط هذا الكونت اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي 500,000 كامله مكموله
غتمشي لاش زائد شنو خصني نزيد زائد وحدين اخرين عندهم شنو من هاد الناس اللي بيراو 500,000 كاينين وحدين بغاو يليبيريو كلشي بارونتيس. شحال عندهم من اكسيون 50 بغاو يحطوها كامله، هما الاولى ديجا حطوها، الثانيه راه داخلين ب 500,000. كيفاش حسبت 500,000؟ 10,000 مضروبه في 200 مضروبه في 1 على 4، واش داخلين في 10,000 ولا ما داخلينش؟ العدد لي زاكسيون اللي كاين في السوسيتي كامله 10,000، دونك هاد 50 اكسيون راه داخله في 10,000، دونك راهم ليبيرو في هاد 500,000 ليبيرو الثانيه. شنو بقى ليهم؟ الثالثه والرابعه. دونك كيفاش غندير الثالثه والرابعه؟ هي اللي غتكون فيرسمون اونتيسيبي، غندير مضروبه في جوج مقسوم على 4. شنو غتعطيني؟ 50 200 مقسومه على جوج هي 100 هي 5000. دونك 5000. نتمنوا تاكدوا من الحساب باش ما نصدقوش دايرين غلط في الحساب. نمشي التمرين كامل. دونك 50 200 هي قسمتي على جوج جوج 100 100 في 50 هي 5000 هي هذيك. دونك زائد هنا 5000. كتعتبر فيرسمون شنو؟ اونتيسيبي، وكتسجل كونت خاص بها اللي هو اوتر كونت داسوسي كريديتور. Autre compte d'associé créditeur. Autre compte d'associé créditeur. شحال غنسجل في هذا الاوتر كونت داسوسي كريديتور؟ هذاك الفيرسمون اونتيسيبي اللي هو 5000. غنجمع هادشي شحال غيعطيني؟ 500 و 5000. مزيان. ها ليبيراسيون دو دوزيام كار فيها والو. اشنو؟ ما كاين. هادو 5000 شنو فيها؟ فيها الربع الثالث والربع الرابع. ملي غنجي ان شاء الله الربع الثالث وندير لابيل غيقولوا لي هاد الناس راني ديجا ليبيريت في الثانيه كلشي. ملي غنجي الرابعه وغندير لابيل غيقولوا لينا شنو؟ راه ديجا ليبيرينا فاش في الثانيه كلشي. متفقين؟ دونك ندوزو دابا نحاولوا نقطعوا هاد اللايف عاوتاني ونديرو واحد اخر جديد باش ما يكونش باش ملي نبغي اونجستريه ما يتعذبش فيه. متفقين؟ وما يطولش ولا يوقع يتصدق يتبلوكا التليفون، ومن بعد نكملو عاوتاني في لايف اخر واحد شويه واحد دقيقه ان شاء الله ونكملو.